السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة جيجي بريستيج. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الشوربه، شوربه ديال الفطر او شامبينيون، اللي سهله وكتباع في الاسواق. انا درتها يعني نفسها، هي هذه راه كتباع في ساشي. غادي نعطيكم الوصفه ديالها، بحالها كتجي بحالها او احسن منها ان شاء الله. غنحضروها منزليا. بالنسبه للمقادير، عندنا هنايا شويه ديال الدقيق باش غادي ندوروا هاد الشوربه ديالنا، والزيت ديال المائده، الزيت العاديه او الزبده اللي بغيتو. عندي هنايا حك ديال الشامبينيون، انا اما تقطعوه ولا طحنوه. انا طحنته غير واحد شويه، يعني ماشي بزاف، خصو يبقى باين. عندنا هنايا يعني اختيارات، انا عطيتكم جوج اختيارات، اما ديروا الشوفان اما غادي ديروا الشعريه ديال السفه. شوفوا نتوما اللي يولمكم غادي تستعملوا. بالنسبه للعطريه ديالنا، عندنا شويه يعني راس معلقه صغيره ديال سكنجبير، نص معلقه صغيره ديال البزار، وراس معلقه ديال الخرقوم طبيعي، وكنوره ديال البقري. انا عندي هنايا كنور اللي كنت حضرت معكم في واحد الفيديو، كنور طبيعي. هذا انا درته بالدجاج. ونورمالمون هاد الوصفه كتبغي كنور يكون ديال اللحم. الا قدرتوا ديروه باللحم، يعني درته بالدجاج، تقدروا ديروه باللحم كي قلت لكم، راه كيجي مزيان. المهم بغيتو ديروه بالدجاج هو هذاك، ما بغيتوش غادي ديروا ضامه ديال البقري. وعندي هنايا معلقه صغيره ما عمراش ديال البصله الجافه، ونص معلقه صغيره ديال الثوم المجفف، نص معلقه. صافي هادو هما المقادير، مقادير بسيطه جدا. وبالنسبه في الاخر ملي غادي يطيب الخليط، غادي نديرو اما القشطه الطريه او غادي نديرو الحليب. يعني انا ديما كنعطيكم اختيارات، اللي والمكم واللي متوفر عندكم هو اللي غادي تستعملوا. نمروا دابا الطريقه، طريقه سهله. غادي نديرو الشامبينيون، غادي نديرو هنا قلت لكم اما غديروا الشوفان ولا غادي ديروا الشعريه رقيقه يعني ديال الصفه. انا غادي نستعمل شويه ديال الشوفان. غادي ديروا البصله جافه والثوم. غادي نديروا العطريه والملح. انا كنستعمل الملح الغليظ، هذا كيكون صحي اكثر. وغادي نضيفوا كنوره ديالنا، بغيتو ديروه بنكهه ديال الدجاج، بغيتو ديروه بنكهه اللحم، هذا كيرجع لكم والذوق ديالكم. انا اليوم غادي نديرو بالنكهه ديال البقر، انا كيعجبني هذا احسن. بالنسبه للزيت قلنا شويه. صافي دابا غادي نخلطوا هذا الخليط في الماء. صافي دابا غادي نديروه يطيب واحد ربع ساعه ما بين ما طاب لينا الشوفان. صافي وغادي ندوزو ان شاء الله للمرحله الثانيه.
فاش دازت ربع ساعه عندنا هنايا الدقيق والحليب وواحد شويه ديال لا كريم فريش. لا كريم فريش اختياريه، ممكن ديروها وممكن ما ديروهاش. غادي نضيفوا هذا الخليط هذا وغادي نتسناو عليها فوق البوطه حتى تقال وتولي بحال لا كريم، وعا باش غادي نقدموها ان شاء الله. الشكل النهائي ديال لا سوب او شامبينيون هو هذا. كتجي ما ثقيله ما خفيفه والمذاق ديالها كيجي كريمو. كنتمنى تجربوها وديروها للاطفال ديالكم، العائله ديالكم. راه تقريبا او بحال المذاق ديال الساشي اللي كيف قلت لكم اللي حضرناه في المنزل وعرفنا شنو درنا فيه بدون مواد حافظه ولا حتى شي حاجه. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وديروا لي جيم وتشتركوا في القناه ديالي باش ان شاء الله تشجعوني ندير دائما الجديد.